زاد مني الدم. وليده عطي شي حاجه تنعرفني، فهمت؟ انا غامنا جيت غادي. كنقولش على راسي محترف، ولكن شويش محترفين. نخافوا من جداد كاع من. الا ما جبرناش 280 ما ترجعوش. هذا هو الحلم ديالك. شاهد، ولكن انت مطرق اصحاب. صباح الخير عليكم. اليوم ان شاء الله جبرتونا غادي نمشيو نتلاقاو الفائزين اللي فازوا معنا في المسابقه. ان شاء الله غادي نخرجوا معاهم، نضحكوا معاهم وتعيشوا معنا الاجواء. سي زكريا هو حاضر نظر، احتراماتي، حمد اللهم بارك. ها هو ضان الاشاره، كاسكوس ها هما، كل واحد كاسكوس ديالو. المهم ان شاء الله الامور غتكون مضبوطه. سي وليد ها هو جا. سي وليد، الامور غتكون مضبوطة اليوم. ان شاء الله. ان شاء الله تعالى. موطرة هو التالا، نتحركوا خوا. يلا بحال. يلا بينا. شبرتي غير هنايا. شبرت فيه وشفت. شبرتي فيها. كيفاش وقع زكريا؟ حمد زك، كيفاش وقع؟ طلع ركب. هذا. هذا. هذا زين. شبر مزيان. آه. وصافي وشوف، قلت له بعدك شبر بالحدايد، قال لي صافي واخ شبر بالحدايد كسيري، طلع رجلو هنا. لا، هذيك الحركة ما كنا تعلمناهاش يعني، عرفتي هذيك الحركة تبقاو ثابت. والله شبر. التوازن اخي، اللهم بارك. درنا لها شي فيديو غير. اللهم بارك يا سمع. درنا شي فيديو كنت كنت في الموطر. الشباب كيفاش كيركبوا الموطر؟ سينا قلنا كيفاش كيركبوا ما الموطر. عرفتش يا صاحبي. تعلموا، قلنا داك الشيء تاتينا عاوتاني عطيني الدراري المعلومات عاود. سي ادم، شنو هي اخر وصية ديالك قبل نركب السفينة؟ شنو شاهد شاهد. حلمك تحقق، طلع بحالك. اسمع لي النغمه، اسمع له النغمه. جربتي هذه؟ دابا تجرب هذه وعطينا الشعور ديالك. طلع. ان شاء. الله غادي. بسم الله، طلع. شد مزيان، كل بحال بغيتي الشابر. لا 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 لا، يقول لك يعجبك. الصوت اخوتي كيتسمع من هنا. اقسم بالله فاش تحمستي. انا رجعتي صفرقه. مشات مني الدم، قلبو صافي. يا بلاتي. الحاج كيعجبني. ديما niveau طالع. كاع ما تمشي منك. نخافوا من جداد كاع من ريشو تلبس casque هذاك ولا هذا؟ لا لا، ما صحابي جداد، هو يريشك يطلع. لا لا، صافي كل هذا الله الله وليك. قولوا شنو اخر. الدراري بالحومه. اه. من الحومه. انا نقول الوالدة ديالي. وليده، وقعت لي شي حاجة عرفاني، فهمتي؟ قلب سلم. عرفاني، I love you. I love you too. ولا كتبكي؟ استغفر با ديالي، ما كاينش الدم. ها؟ انا بكيت. قاصح. لا صراحه. لا لا لا، قاصح. دابا قلنا شنو هو الشعور ديالك؟ الله يبارك، يدك طلق يدك، قال والو بعدا بدك تجبد ولا شي لا. حاجه، برافو. حاكم. يد الفلاح نقي. اه نقيه. شنو الشعور ديالك اخوا؟ واحد 5 دقائق وسقسين. تخرج دابا. دابا ان شاء الله غادي نسقسيو الشباب، غادي نقولوا لهم اذا اتاحت لكم الفرصة وخترناكم بجوج ديال المواطن، كوازاكي XADV، شكون اللي غادي تختار؟ غادي نشوفوا الجواب ديال كل واحد فيهم. بداو مع الحاج، هو الاولاني. السلام عليكم بعدا. وريهم بعدا، قبل ما تقول لهم الجواب، وريهم بعدا الدبابات. ها هي XADV 2024، انض تبارك الله، العموريه كامله، صايم ماليتا اوبيراتور باش كابي. جي وريهم شكابي، تبارك الله ما شاء الله. ومحبوبة الجماهير كوازاكي الغنية عن التعريف، ها هي، اللهم بارك، ها هي. خمسة لك الجواب. قارنك بين هادي وهادي. بصراحة من ناحية الراحة ارتحت في كوازاكي على على XAD. اه، انني حسيت معك، جربت معك الركبة في كوازاكي، جاتني مريح. زكريا اقنعني في الاول. زكريا هو المصور، غنوريكم زكريا فينو. ها هو السي زكريا، زكريا هو المصور، كملنا على كنظن اذا ركزت معك في XAD غادي تبدل الراي ديالي. ما نعرف. اذا دابا ولكن الراي شوف ديالي عطيني يحترم. الراي ديالك. ما تينيش على السائق، عطيني على انت. مثلا اذا كنت غادي تشريها ولا تاحت لك فرصة تختار وحده منهم. نقدر نختار، اذا كان عندي ال budget اللي ديال الثمن نقدر نشري كوازاكي، اذا كان الامكان ديالي نقدر نشري ثمن XADV، وشكرا بزاف. رايه يحترم صراحه الله، الراي ديالو عجبني بزاف. دابا غادي ندوزو مهبيل، قولوا الهبيل هذا. السلام عليكم. السلام عليكم. هذا الاستاذ هذا كيحماق على شي حاجة اسمها السرعه، كيحماق على شي حاجة اسمها الادرينالين، ودابا غادي نسقسيوه. حاج، هادي ولا هادي؟ اختار هادي بالنسبة للسرعه، ولكن الراحة شوية من عديمه. ولكن تستاهل ديك الركبه، تستاهل. فهمت؟ فعلا. وهادي غنختارها حيت فيها واحد شوية ديال الراحة وسهلة في السوقان ديالها، يعني إلا سلسه. اه سلسه. كان عندي باش نشري هادي، نقدر نبدا بهادي عاد ندوز لهادي، ولكن ما كانش عندي باش نبدا بهادي هي الاولى. الشباب، سي زكريا، نعطيوك تسوينا، تعطينا الكلمة سي زكريا. انا اخوتي شنو نقول لكم بين هادي وهادي؟ زاكي دير شي راي ديالها بزاف. الدراري، الادرينالين اخوتي. شنو تختار؟ حنا غامنا شي XAD، جينا السرعه. خصك السرعة اخي زكي. زكريا. اللهم بارك. 280 ما قالتش. ها؟ ما شبرناش 280. عاودها بشويه. اذا ما شبرناش 280 ما كنرتاحوش. شغال دوزي. قسيتينا كاملين، ما سقسيناك شيتينا. لا، انا بالنسبة لي ليه بالنسبة لي ال XADV في المدينة كتعجبني الصراحة الله، مقارنة بكوازاكي كتعجبني، لان الموطوره سهلة وفرانت في يدك، سيراتو في يدك، فيها بزاف ديال ال modes، ولكن في فيراجات ولا طريق طويلة ولا مسافرة شخص واحد ماشي بجوج، كنهضر على راسي انا بوحديتي، كوازاكي، لان كوازاكي اول حاجة فيها فيتاسات، والناس اللي كيكونوا شويش محترفين، ما كنقولش على راسي محترف ولكن شويش محترفين وكيعجبهم الادرينالين، اختار كوازاكي، لان كوازاكي في فيراجات تبع ديك الكاميرا كذا كذا. المهم الله يحفظنا، الله يحفظ الجميع. هذا كيبقى راي شخصي وكل واحد والراي ديالو. خليو لي نتوما الراي ديالكم في الكومونتيرات، شكون اللي احسن، واش هادي ولا هادي؟ اخوان، هنا غادي نكونوا وصلنا لنهاية ديال الفيديو. الشباب ها هما، كلشي كاز بخير وعلى خير، كلشي كاز على ما يرام. ما تنساوش subscribe القناة ديالي وتخليو شي like وتخليو لي كومونتيرات، وان شاء الله الناس اللي ما جاش فيهم giveaway، ان شاء الله باقي مرة مقبله باقي غادي يكونوا فرص ان شاء الله، شي حاجة top. شباب. على بركة الله. شي top. تحية جماهيريه.